بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني التلاميذ مستوى الثالثه اعدادي يعني حتى الثانيه اعدادي كيستعملوا طاليس، ولكن في الدوره الثانيه، والثالثه اعدادي كيستعملوه في الدوره الاولى. اذا كنرحب بكم في هذا التمرين اللي كنت ديجا طلبت منكم انكم تخرجوه. نذكركم بهذا التمرين. Alors, à partir de la figure suivante, calculer la longueur KG. شنو عندي هنايا؟ عندنا هذا الريكتونغل هذا A B C D، وعندي DB égale 8. alors عطينا هذا لونغور DB égale 8، و KG هذا انكوني، خصني نحسب هذا لونغور هذا. aussi عندي AG égale JB، c'est-à-dire J le milieu ديال هذا السيغمون AB، et K le milieu de AD, c'est-à-dire la distance AK égale KD. La question c'est de calculer KJ. Alors, حنا باش نستعملوا la théorème de Thalès. alors اش كيقول Thalès؟ un petit rappel. كيقول Thalès إلا كان عندنا واحد جوج ديال لي دروات سيكونت en point A، مثلا هادو جوج المستقيمات D1 و D2 سيكونت en point A كيتلاقاو هنا في النقطة هادية، وكانت عندي واحد النقطة هادي M وهادي N، وعندي جوج نقط أخرين B و C. B كنتمي ل D2 و C كنتمي ل D1، وكان عندي هاد لا droite MN est parallèle avec BC. اللي كان عندي بحال هكذا، فكيكون عندي هاد لو رابور هذا AB sur AM égale AC sur AM égale BC sur MN. كنظن هاد التمرين هذا، هاد الشروط عندي متحققة. أول حاجة خصني جوج ديال المستقيمين يكونوا متقاطعين. شوفوا معايا AD AB. alors les deux droites AD et AB sont séquentes en point A كيتقاطعوا في النقطة A. إذا ها الشرط الأول عندي. الشرط الثاني شنو خصو يكون؟ يكون عندي واحد 4 ديال النقاط كينتميو من هاد المستقيمين. ها هي النقطة ك دي، نقطة ك كنتمي من أ دي، و دي كنتمي من أ دي حتى هي، وعندي جي ها هي كنتمي من أ بي، وعندي بي حتى هي كنتمي من أ بي. تبقى خصني هاد جوج مستقيمين توازيين، لي دو دروات باراليل. شنو عندي هنايا؟ ك جي و بي دي واش باراليل ولا لا؟ كيبانوا ليا باراليل، ولكن ما معطيش ليا في التمرين. الوغ خصني نبين بلي ان كا جي، هاد المستقيم كا جي كيوازي دي بي، خصني نبينو قبل ما نحسب هاد لا لونغور كا جي. اذا اول حاجه كيفاش نبينو بلي ان كا جي اي باراليل افيك دي بي. الوغ كنظن الطريقه استعملتوها العام اللي فات في المستقيمات الهامه في المثلث. الوغ شوفوا معايا هاد التريونغل ا بي دي، غنشوفوا هذا التريونغل ا بي دي ا بي دي. شنو عندي؟ ك le milieu de AD، هاد كوتي AD ياك، وعندي هاد الجي تا هو لو ميليو ديال هاد الكوتي AB. كتعرفوا في مثلث إلا كان عندي
واحد المستقيم كيمر من منتصف ديال هذا الضلع ومنتصف ديال الضلع الثاني، اش كيكون؟ الوغ كيكون هذا المستقيم كيوازي هذا الضلع المقابل. الوغ la droite KJ est parallèle avec le côté opposé, avec la droite DB. Alors أنا بيبان أن المستقيم KG كيوازي DB. إذا دابا جميع الشروط اللي كيطلبهم ليا طاليس عندهم توفرين. إذا ما بقى ليا إلا أنني نطبق القاعدة ديال الخاص المبرهنة ديال طاليس المباشرة. Alors نقول هنا d'après la théorème de Thalès عندي هذا الرابور. قلنا شنو ديك الرابور اللي عندي AK على AD اش كتساوي؟ شوفوا مزيان، AK على AD كتساوي AG على AB. AK على AD égal AG على AB كتساوي، نظركم شنو نقول دابا، واش كتساوي KG على DB ولا العكس؟ حيت بزاف كيتلفوا، واش غنكتب كتساوي KG على DB او غنكتب كتساوي DB على KG. نعطيكم الطريقه باش الخطه الجايه ما تبقاوش كتلفوا. دائما في طاليس كنحدد جوج ديال المثلثات. شوف عندنا هذا المثلث هذا صغير، وعندي مثلث هذا كبير. ها هو، شوف معايا هذا كامل. دائما انا هنايا عندي هذا ندير هكذا، هذا الرابور عندي الفوق والتحت، عندي الفوق والتحت. دائما الفوق كيكون واحد المثلث والتحت مثلث الاخر. هنا شنو عندي؟ اكا فين جا؟ ديال من الضلع ديال المثلث هذا الصغير. اذا الفوقانيين غيكونوا كلهم ديال الصغير. شوف معايا اجي. اذا هنا شنو غادي يكون؟ واش غيكون كاجي ولا غيكون دي بي؟ طبعا غيكون كاجي ديال المثلث الصغير. اذا هنا كاجي وهنايا دي بي. اذا دابا واش هاد ليغاليتي اللي عندي واش كافيه انها تعطيني كجي؟ بزاف ديال التلاميذ اتصلوا بيا وقالوا لي بانه التمرين خطا، لانه كاينين ثلاثه ديال المجاهيل. الدي بي معروفه هي 8، كجي ما معروفاش، اجي ما معروفاش، ابي ما معروفاش، ادي ما معروفاش، اكا ما معروفاش. هذوما كلهم انكوني. كجي اجي ابي كلشي انكوني. اللي معروفه هي دي بي. ولكن ما تنساوش بانه كاين واحد غولاسيون بين اجي و ابي. شوفوا معايا اجي و ابي، راه عطانا التمرين بان هاج اون اجي ايكال جي بي و اكا ايكال كدي. يعني كاين علاقه بين هاد اجي و ابي وبين اكا و ادي. مفهوم؟ اذا نقروا هذه الفوق ا كا sur AD égale AJ sur AB égale KJ sur DB. Alors, أنا خصني KJ، هذه هي KJ. إذا هذه هي ضروري خصني ناخذها، هذه هي عندي بها الغرض، ونشوف إما هذه ولا هذه. مثلا نشوف هذه، هاد عندي اجي على ابي كتساوي كجي على دي بي. هادي شنو كتعني؟ اجي على ابي، هاد ابي ياك هي جوج ديال اجي ولا لا؟ الا كتجي الميليو ديال ابي، الوغ اجي ايكال 2
AB égale 2 AG. أو نقولوا AG égale 1 demi AB. المهم كاينة relation entre AG et AB. Alors هذه كتعني هي أن AG sur 2 AG égale KG sur DB. واش متبع معايا؟ ما درت والو، انا غير AB كتبتها هي جوج AG. وهذه اش كتعني؟ هاد AG كتمشي مع AG، شنو كيبقى ليا؟ 1 demi 1 sur 2 égale KG sur شنو هي DB؟ هي 8 sur 8. الوغ ها هما دابا مبقاوش عندي لي زانكوني. هاي واحد على جوج كتساوي كاجي على 8، وهادي كتعني بأن كاجي إيكال هادي في هادي على هادي إيكال 8 sur 2 إيكال 4. واضح؟ دابا هنايا خديت أجي على أبي، وبنفس الطريقة كون خديت أكا على أدي بنفس الطريقة غتجيني هكذا، تجيني أ كا sur AD égale KJ sur DB. Implique AK على AD. AK AD. La relation entre AK et AD, c'est que AD égale 2 AK, puisque K c'est le milieu de segment AD. Alors AK sur 2 AK égale KJ sur DB. C'est-à-dire AK كتسبريمي مع AK كتبقى ليا 1 demi égale KJ sur 8 puisque DB égale à 8. وهنا بنفس الطريقة KJ égale 8 sur 2 égale à 4. Alors KG égale à 4. هنا كنكونوا كملنا هذا التمرين هذا، فكنضربكم موعد في التمرين اخر ان شاء الله. ما تنساوش انه مبرمجة طاليس كنستعملوها كيحتاجوها المستوى ديال الثانيه اعدادي في الدوره الثانيه والثالثه اعدادي في الدوره الاولى. والقاعده طبعا سهله ما فيهاش الماء بزاف. طاليس كيطلب جوج ديال المستقيمين متقاطعين، مستقيم متقاطع مع مستقيم في واحد النقطة أ، وتكون واحد 4 نقاط زيادة على هاد أ، يكونوا 4 نقاط مثلا هاد جوج كينتميو للمستقيم هذا، مثلا ام بي. هاد ام كنتمي مثلا دي واحد، ام كنتمي دي واحد وبي كنتمي دي واحد، ويكونوا نقط أخرين مثلا ان جوج نقاط ان والسي كينتميو للمستقيم الاخر، بحيث يكون هاد ان كيوازي هاد بي سي. الى عندي هاد الشروط بثلاثه كنقول بان ان على ا سي كتساوي ام على ا بي كتساوي ان على بي سي. سهله، يعني ماشي زعما فيها بزاف ديال التعقيدات، يعني سهله بزاف. ها هي القاعده. حاولوا تخدموا تمارين اخرين، واللي ما فهمش شي حاجه قدر يكتب لي في كومونتير نزيد نشرحها له مزيان. والسلام عليكم.